اغزر للقدام. مش فاهم توا. واحد يحكي على بلاصة حاسيلو وهذا انسان يكمل. وقوم وامشي. عسلامة، غازي جبالي، عمري 20 سنة. ملي كنت صغير كنت نحلم معناها باش نمشي نسافر وندور برشا بلايص. Du coup جاتني الفرصة، قال لي صاحبي اجي ادخل معايا الكشافة، خاطر هما يخرجوا برشا، يمشيو يعملوا randonnée، camping هكا. هو بالحق انا من العباد اللي مغرومين بال sport de montagne واي sport معناها، وننصح العباد معناها باش يجربوا sport. Déjà انا معناها كي بديت ال camping تعلمت برشا حاجات، تغرمت بال escalade، وليت نخرج نعمل escalade ديما في الجبولات، تغرمت بالمشي معناها مسافات طويلة على الاخر، تغرمت بالبسكيل معناها ناخو VTT ونخرج انا وصحابي نمشيو بلايص، تغرمت ب skate معناها بسكيت بورد نخرج بها معناها، كان غرام هو يعني نلعب skate، اما وليت نخرج بها نهزها معايا ال camping معايا، بالحق حاجة طيارة على الاخر. En 2013 خرجت من scout وليت نخرج وحدي. فما نهار فديت مشيت هزيت ساكي، مشيت la gare، خديت train، وين هبطت مشيت كامبيت وحدي. وبعد هكا تعرفت على برشا عباد ولينا نخرجوا مع بعضنا، نكامبي ونعملوا les randonnées. بالرسمي ال camping من اكثر الحكايات اللي نفعوني في حياتي وعلموني ال courage و motivation. وبالرسمي ما هيش حكاية امكانيات معناها، ما تقولش ما عنديش فلوس ما نجمش نكامبي ولا حاجة، تنجم. فما حكاية اسمها auto-stop، تنجم تعمل auto-stop تمشي تكامبي covoiturage معناها، حكاية سهلة على الاخر معناها، ما تقولش الفلوس هي ديما تحكم معناها. فما برشا حكايات تنجم تتصرف بهم في الدنيا هذيا وتمشي تكامبي معناها، سهلة على الاخر الحكاية، juste courage motivation وتنحي الخوف. اي عندي passion نحب نغامر ديما معناها، حتى كان معناها ما جاتنيش الفرصة يعني باش نخرج لبرا معناها، لقيت تونس معناها وفيها برشا بلايص مزيانين معناها، مش كان l'Europe معناها، في برشا بلايص مزيانه، حتى تونس فيها برشا بلايص مزيانين.